انت طالق. ايه بس كل الناس عم تحكي عليها، تاركة جوزها بأمريكا وجاية لهون على الشام تفلت على كيفها. إذا بدك أنا فعلا نحكي ونكون أصحاب، بدك تطلعي هالمرة الوسخة اللي جواتك. أنا ما عاد بدي غير شغلة وحدة بهالدنيا، بدي إياه يسامحني، بدي إياه يرضى عني. طيب لأمتى بنبقى هيك؟ لا حب ولا غرام ولا خطبة ولا زواج. قدامك ال 200 شاب مسيحي، بتنقي واحد فيهم، هذا إذا واحد فيهم رضي فيكي. إذا مفكرة إنه قصة الفقيرة اللي بتتجوز الأمير لسه لهلا ماشية بتكوني غلطانة. يا ريتني مثلكم. نحن ضايعين بين الجو اللي المفروض نجامله والجو اللي نحن بنعيشه. أنا بشرب لحتى أنسى همومي، لحتى أنسى هموم الدنيا ومشاكلها. كبرت القصة فراس وبلش اللعب عن جد. لك انتم مثل تماسيح فلتانة وفاتحة تمها وبدها تبلع العالم. ما في داعي ضل طول عمري اثبت لك اني بريء من جرائم ما ارتكبتها. ضيعنا عمرنا كله نحن عم نحكي عن الشرع والاخلاق والقوانين. الناس بتحب القوي، ما بتحب الضعيف. الناس اللي بالضفة الثانية بتكرهنا لأننا ببساطة سرقنا خبزهم وأملهم بالحياة. كل القصة ما فيها إني ربحت مصاري بطرق مشروعة ببلد فيه قوانين بس ممكن اختراقها. هو معلم القانون أساساً خلق مطاطي مشان كل واحد فينا يحترمه بطريقته. لما بتكون زلمة مرتشي بتخرس، ولما بتكون شريف تبقى روح اشتكي علي لحتى اتفرغ لك وارجيك انت ورفقاتك من الحرامية قديش فاسدين. المحاماة اليوم رجعت مهنة ولاد الأغنياء. إن شاء الله فكر حالك من كل عالك إنك بدك تلبس الروب الأسود وتوقف تحت القوس وترافع. أنا عم فكر بالسياسة. اليوم اكتشفت إني بقدر ألعب سياسة. بهيك قصص ما في طرق آمنة، كل الطرق غير سالكة. بس مشروعك أنت ومسعود إنكم تلعبوا سياسة ببلد ما فيها سياسة، معناتها أنتم عم تشتروا نفوس مشان تحموا حالكم بشتى الوسائل. بس في ناس ما بتخالف القانون، بتشتغل بثغرات القانون. ما حدا بيعرف مسعود مثل ما كان يعرف زبير الله يرحمه، شعلة ذكاء. كان بيقدر يعمل اللي بده إياه، بس كان يحب دائما الدبلوماسية وكان يحلم إنه يصير دبلوماسي. اللي بيشتغلوا مع واحد مثل رشيد بيكونوا مجموعة كنادر، ما لهم أي حق غير إنهم يجمعوا مصاري. بس بالأخير هن بيسكنوا ببيوت حقها 50 مليون، وأنا بوقف بنطر سيرفيس جرمانة. وحدة مثلي لو صارت بال60 لتلاقي رجال واقفين بالطابور كل واحد ناطر دوره. يا ستي اللي أحلى منك واللي أهم منك ليكن ملحوشين ببيوتهم، ما حدا عم يطلع فيهم. صار عمري 35 سنة، عشت معك منهم 10 سنين وما حسيت بالسعادة. ما في داعي تروحي برجليكي على مؤسسة بتعتبريها فاشلة. استني لتتغير القوانين والأنظمة ويصير في قوانين جديدة تسمح بالعيش والإنجاب خارج مؤسسة الزواج. قسما بالله إذا بتقرب على حياتي لأوصك. اللي يحمل حالك وامشي، بروح وما عاد بتشوفي وشي بحياتك. بس اوعك بعمرك تهينيني أو تصغريني. بعمرك لك تشارك واحد ما فيك تقول له لا. اوعك تحملني مسؤولية شيء أنا اللي عم بدفع ثمنه، عم بدفع ثمنه حب حياتي. المرأة الوحيدة اللي حسيت بحياتي إني بدي أعيش معها وإني بدي موت معها. قديش هذا قوي حتى قدر يشلحك مرتك، مرتك اللي هي مرتك. مين ما كانت المرأة اللي عم تدافع عنها بتضلها مرأة. في شيء جواتي عم بيتفتح وأنا حابة إني أعيش حياة مختلفة، وإذا ما بده يشوف ولا يسأل أنا وياه رح نوصل لطريق مسدود. أنا ماني مستعد ضحي بكل شيء عملناه وكل شيء بنيناه كرمال وحدة مرة، حتى لو كانت روحي معلقة فيها. عم تفهم؟ شايفين شو قليلين أصل؟ مو قصة قليلين. Thank you.